اليوم حفل ديال الاعلان المجلس الوطني ديال الصناعة التقليدية من تريسو رئيس الحكومه، وهذا غادي يخلي القطاع انه ياخذ الطريق ديالو في الاستراتيجية ديالو، استراتيجية متكامله. كان واحد النقاش مستفيض مع السيد رئيس الحكومة والوزراء الحاضرين اليوم حول المستقبل ديال القطاع. الحمد لله، خارطة الطريق اللي خديناها اليوم واللي غادي تاكد ان القطاع ديال الصناعة التقليدية على المستوى العالمي قطاع واعد. المملكة المغربية بالصانعات والصناع التقليديين ديالها واخدين المشعل ديال التثمين ديال هذا التراث اللامادي ديال القطاع ديال الصناعة التقليدية، اللي حنا كفاعلين في القطاع ما يمكن لنا الا نوهوا بالمجهودات اللي كتقوم بها الحكومة في هذا الاطار هذا. ومن خلالها اول حاجة اللي هي الحماية الاجتماعية اللي كان عليها واحد الوقع كبير على شريحة ديال الصانعات والصناع التقليديين، واللي غادي تخلي هاد الفاعلين في القطاع انهم يمشيو في التطوير ديال القطاع ديالهم، وانهم يسوقوا المنتوج ديال الصناعة التقليدية على مستوى عالمي ان شاء الله.